السلام عليكم وليداتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ تصبحوا وتربحوا وليداتي. بغيت لكم العوين وبغيت لكم الهنا وبغيت لكم البركة تاع الله تعالى. اليوم كم نجي غتشارك معكم هاد القمح طحنته هو وليدي. شوف كي داير، بسم الله بسم الله. تندير وليدي هاد الشعير، هاد القمح، ها انتم السميده ديالو تبارك الله كي دايرة. السميده ديالو زوينة تبارك الله. انتم تنديرها للجواد بحال وجوهكم. اللي طلبني بشي حاجة، طلبني الشعير ولا طلبني الملوي ولا طلبتني البلبوله ديال الشعير. يعني تديري ال commandات، اللي بغى شي حاجة تتصايبيها له. اللي بغى شي حاجة. المهم هذا الفيديو ها هو انا درته. اللي بغى الطعام، اللي بغى الطحين ديال الزرع، اللي بغى الملوي ديال العواد، اللي بغى الطعام الفتول الاحمر، اللي بغى الطعام الفتول الابيض، اللي بغى شي حاجة طبيعية. مرحبا. بغى بلبوله تاع الشعير هكاك بلا توفار بلا والو، تكون حبوبه تطق حبوبه ولا واش بغيتو وليداتي. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، مرحبا به. حيت بزاف اللي كيقول ليها ديري لنا هادشي ديال هادشي الطبيعي، ديري لنا الحرشه. اللي بغى الحاجة طبيعية مرحبا به. بغينا السميده ديال القمح مرحبا به. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. ديك البلبوله ديال الشعير، كلشي كتصايبو. اللي بغى شي حاجة مرحبا. انتم وليدي بالدوزان بالتيله بالغربال بالدوزان باش نشقى وباش نطيب. يعني هذه اللي خدامه بها دابا راه كتقول ليها هي، تنقولوا لها حنا التيله، تنقولوا لها التيله. عاد هذاك راه هو اللي هي في الغربال ديال الحرير، هذه الميدونه. المهم داكشي ديال الدوزه اللي تتخدم به راه عندها تنشقى بها وليداتي، هو هذا عندي دابا. راه صايبات هاد الزرع وداتو طحناتو، وها هي دابا تتفرق. وريهم التيله كي دايرة امي، وقفيها. ها انتم التيله، شتي التيله كيفاش دايرة؟ ها التيله. المهم اللي تتخدم به داكشي القديم اللي تنخدم بها وليداتي، هذه هي. واللي بغى شي حاجة مرحبا به، مرحبا به. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. اللي بغى الملوي ديال الزرع وطبيعي، اللي بغى الطعام الاحمر، الطعام ديال الزعتر، اللي بغى الطعام ديال تاع العشوب، تاع هذا، تاع مرسيطه، تاع العشوب تاع الواد، العشوب تاع الحانوت، كلشي تنفوره. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، يتواصل معانا. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. اللي بغى شي حاجة وليداتي، بالرحمة ان شاء الله تنزل عليكم وليداتي ان شاء الله، وبالبركه وبالعوين تاع الله. الله يجعل ربي يسهل علينا وعلى خياتنا. امين. الله يجعل ربي يسهل علينا وعلى خياتنا بالربح وبالتيسير وبالبركه. الله يجعل ربي يحن علينا وعلى وليداتنا. واللي بغى هو عاد الخبز ديال العواد، اللي بغى الخبز ديال العواد طيب على برا مرحبا بهم، حتى هو كتصايبو. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا. اللي بغى شي حاجة وليداتي مرحبا. امهم مناجيه، الحاجة الطبيعية، الحاجة القديمة، وتكون متوله ونقيه وعلى العواد مرحبا بكم. وعاد ان شاء الله غتبقى تمخض الحليب في الشكوى ان شاء الله، دير اللبن الطبيعي اللي الطبيعي والرايب الطبيعي وكل شيء طبيعي، والزبده طبيعية وكل شيء طبيعي. من الناس اللي كيبغيو الريحة ديال الشكوى، اللي تيبغيو الشغل القديم، ما يبغيوش الميكا. راه اللبن ديال الميكا باسل، وغتشوفوا اللبن تاع ميكا من اللبن تاع الشكوى. بالنسبة للناس القدام راه عارفه اللبن ديال الشكوى كيفاش كيجي. ايوا كل واش يعرف. والله يسهل علينا وعلى وليداتنا بالربح وبالتيسير وبهنا الوقت ان شاء الله، وبالبركه ان شاء الله. الله يجعل ربي يحن علينا ويحن على وليداتنا ويحن على خياتنا ويحن على مغربنا، والله يحن على الجميع. الله يجعل ربي ينجح وليداتنا، هذا اللي مشاو كلهم تيقراو الله يجعل ربي يحن عليهم، اللي تيقرا الله يجعل ربي ينجحهم يا ربي، امين. ينجح الجميع يا ربي ان شاء الله. الله يجعل ربي ينجحهم، الله يجعل ربي ينجحهم يا ربي، تنجحهم وتحفظهم يا ربي. ايه تحفظ كاع وليدات المسلمين، كل من هو مسلم ربي تحفظيه. امين يا ربي. يا ربي حبيبه تحفظ وليداتنا وتنجحهم الخير يا ربي، تسهل علينا وعلى وليداتنا. دابا هاد الدرس هذا تاع القمح بحال الطحين بوحدو، بحال الكومير، بحال شي حاجة، راه هذا هو الصحي، هو دواء المصران. صراحة تجي زوين. كنصحكم وليداتي، راه هذا هو دواء المصران ودواء البدن، راه كلشي ولا مريض بالمصران. عمر المصران ما شفتو تيتمزق ويتفتح، تبقى تيتمزق المصران بداك الشيء اللي تناكلو عيان تيتمزق لنا المصران. راه انا تمزق ليا المصران، والله يسهل علينا ويسهل على خياتنا. منين دارت عليه 3 العمليات صافي رجعت لهاد الشيء كتاكل. صافي رجعت الحاجة القديمة، صافي ولات كتاكل على هاد الشيء. بقيتش ندوز على ديك الحاجة ابدا، الزرع والشعير والذرة والقمح، صافي هذا هو اللي وليت ناكل. يعني تتعرف تناولو وداك الشيء تيجيها ساهل. ساهل وليداتنا اللي تيعرفوا ساهل، وغيدوروا تاعي واحد الوقت راه السوايع بداله والزمان يدور. راه السوايع بداله والفلك يدور. راه السوايع بداله وليداتي، راه السوايع بداله. والانسان من الاحسن ياكل حاجة طبيعية ما تضر لا في معده لا والو. ابدا ابدا، يعني ما كاين ما احسن من الحاجة الطبيعية. حاجة كاع اللي تديري بنيتي عندك زينة. دابا شوف عاد تبارك الله السميده دايرة كي الذهب تبارك الله. شوف. الله يعطيك الصحة. امين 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 يا رب العالمين. يا ربي يعطيك صحيحتك ويخليك لينا يا ربي. هذاك الشيء اللي كاين. لا عندك الصحة عندك كل شيء، ما عندك صحة راه ما عندك حتى زفته. كلشي على الصحة، لا كان الصحة راه كاين كلشي على الصحة، كلشي على الصحة. كانت الصحة راه كلشي عندك. تتكون الصحة تتكون كاع كلشي على الصحة. تضرب الشمس من ومن على دار الشمس ولا تشميشه تبارك الله. ايوا الله يسهل علينا وعلى وليداتنا وعلى خياتنا. امين يا ربي. والله يسهل والتيسير بهناك الوقت. الله يسهل على الجميع يا ربي حبيبي. من هو مسلم الله يجعل ربي يسهل عليه. امين يا ربي. الله يجعل ربي يسهل عليهم كل من هو مسلم. دابا المهم هي شاركات معكم هادشي اللي كدير قديم، وغادي نحط النمرة ديال التليفون، واللي بغى شي حاجة يتواصل معاه. اللي بغى شي حاجة يتواصل معاه. اللي بغى شي حاجة مرحبا بوليداتي. اللي بغى الحاجة القديمة واللي بغى الحاجة زينة مرحبا به. الله يزين الوقت علينا ويزينوا على خياتنا. غتمكلي لي الباني فاش نحط. واخ الله يسهل علينا وعلى خياتنا بالربح وبالتيسير وبهنات الوقت. امين. اللي بغى وليداتي الحاجة طبيعية وبغى الحاجة زينة راه تيقلب عليها، واللي كله واش بغى. كاين تيبغي على الكومير، كاين تيبغي على الكرواسه، كاين اللي تيبغي على الباسطه، كاين اللي كله واش ياكل، كله والذكير ديالو. وان اللي بغى الحاجة تقليدية والحاجة قديمة والحاجة التقليدية راه ولات تتباع بالثمن، راه ما يلقاوهاش الناس. الله يسهل علينا وعلى خياتنا بالربح وبالتيسير وبهنا. امين يا ربي. والله البركة. الله يسهل على الجميع يا ربي. علينا وعلى خياتنا بالربح وبالتيسير وبهنات الوقت. والله يعاونكم وليداتي، والله يسهل عليكم بالربح وبالتيسير، والله يعاونكم وبالسلامه عليكم.